هذه قصيدة في اللي واحد راح يخطب بنت عمه. ايه. قال ما عنده شروط بسيطة بس شوي. عم قال عندي لك شروط. إيه. وبسيطة جدا. ايه هذه يعني. ايه. يقول سبحان من يرزق بتوع الملايين، الرازق اللي ما يخيب الرجابة، لعم عنده معرض الأصوالين، أموت وأعرف بس من وين جابه. الشاهد أني رحت له قبل يومين في بيتها العامر ودقيت بابه. الله. قال ارحب ارحب عد ورد البساتين، بساتين، يا مرحبا باللي لفا يا هلابه. قلت البقى عد النفل والرياحين، يا شيخ شمل اهل الكرم والذرابه. قال اسلم الله يحفظك لي من العين، وامر وامر حضرتك مستجابة. قلت الصراحة طالب قرة العين، ودي تزوجني قريبتك يابه. هنا وقال ليه والله وسهلين، والكل اجل عينك ترخص رقابه، لكن ترى عندي شروط وقوانين. قلت اشرط اشرط يا حبيب الغلابة. قال اول مهر العروسة 80، غير الرسوم وغير حق العصابة بعد. والثانية عمك يبي منك 70، رسم الأبوة والنسب والقرابة، وأم العروس حقها منك 60، شانها ست الحسن والمهابة، واخوانها كل يبي منك 50، واخوانها كل يبي منك 50، عدن ونقد تندرج في حسابه، وخواتهن الخمس عطهن 30 عشان تتوسع. عشان تتوثق عروق النسابة، وتجيب طقم عيار 21، وخاتم من الماس المصفى ترابه، واكياس متروسه كعوب وفساتين بعد، الوانها واشكالها ما تشابه، وموتر بسواقه وفله بدورين، اثاثها من بطتين حكابه، وتحجز لنا قاعة بقصر السلاطين، وتعزم بها كل الربع والرفاقه. هذه الشروط اللي على البال ذا الحين. حاول تذكرني اللي ما حسبنا حسابه. يبغى يذكر عاد. والله انتم والله انتم. وش بقى؟ صح لسانك عبد العزيز. صح لسانك. طيب قلت اذكر الله يا عدو المساكين، واستغفر الله لا يبتليك بعذابه. الظاهر انك ما انت عارف انا مين. انا لو ارقى فوق متن السحابة ما جبت حتى نصف درزن مواعين. اضحك بكيفك واعتبرها دعابة. شروطكم هذه شروط المجانين، شروطكم هم وغم وكآبة، شروطكم والله سيوف وسكاكين تذبح بنات المجتمع مع شبابه. وين الرضا والعطف واليسر واللين اللي ذكرها الله في معظم كتابه؟ وين الصفات اللي امرنا بها الدين؟ وين اختفى نهج النبي والصحابة؟ يا عم جعل اللي خلقنا من الطين يرد لك عقلك من خطاه لصوابه، ويجعل نصيبي عند غيرك قلامين، ويحسن جزا الصابر ويجزل ثوابه. قال انت لو فكرت تفكير صاحين ما شفت في مجمل شروطي غرابه. الناس تسعى للرتب والنياشين، وانت اهتمامك بالشعر والكتابة، وانت اهتمامك بالشعر والكتابة. يا ابوك لا تسمع، يا ابوك لا تسمع كلام المصاخين، واسمع كلام مجرب عاش في وسط غابه. قلت الله اكبر يا محرر فلسطين، من يسمعك يقول ذي بالذيابه، تراك شايب راس مالك ريالين، والبنت ما تسوى جناح الذبابة. قال انقلع مالت على وجهك الشين، لا عاد اشوفك عندنا يا زلابه. قلت ابشر ابشر، لكن الباب مو وين، وقفت من عندها على صوت بابه. صح لسانك. اذكر والله. ما شاء الله تبارك الله. نقول مشاهدينا الكرام، اذا راى احدكم ما يعجبه فليقل ما شاء الله.